الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم هذا يومكم الذي كنتم هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده
كما بدأنا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا كما بدأنا على خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا وعدا علينا إنا كنا ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين وما صدق الله